لو من أخطاء جرت من 2007 لليوم، ما كان لبنان مضطر يفوت بموضوع ترسيم الحدود مع إسرائيل، يلي هو اعتراف بشرعية حدود دولة احتلال. هالملف صار له سنين نايم بالدولة. فجأة مشيت الوساطة الأمريكية وطارت كل العقبات يلي كانت مانعة التفاوض لترسيم الحدود البحرية الإسرائيلية. من جهة لأن السلطة خايفة من العقوبات الأمريكية، ومن جهة تانية في حسابات متعلقة بنيل رضا المجتمع الدولي كرمال سد خسائر الانهيار الاقتصادي وكرمال استحقاق الانتخابات الرئاسية. استهترت الدولة بالموضوع لسنين، وبلشت الأخطاء بهالملف بال2007. أول خطوة عملها لبنان بمسار النفط والغاز كان ترسيم الحدود مع قبرص. فاتت الدولة بالمفاوضات بلا تحضير لوجستي أو تقني، واتكلت على الارتجال. الحكومة اللبنانية بعتت 8 مهندسين ليفاوضوا الأبارصة كان عندهم وفد من 8، بيناتهم 3 من كبار القانونيين. النتيجة خطأ بالترسيم من الجهة الجنوبية للحدود. ومن بعد توقيع الاتفاق مع قبرص اكتشفت الدولة أنه الترسيم شلح لبنان مثلث مساحته 854 كيلومتر مربع. هالمساحة كانت تابعة للمناطق الاقتصادية الخالصة للبنان، بس هالغلطة خلتها تصير تابعة للمنطقة الاقتصادية الخالصة يلي بتسيطر عليها إسرائيل. من بعد ما انتبهت الحكومة اللبنانية لهالغلطة بعدين، رفض مجلس النواب يقر الترسيم يلي انعمل مع قبرص. بس كان فات الأوان، ويلي صار. الغلطة فتحت الباب لإسرائيل يلي أكيد استغلت الثغرة، دغري عملت ترسيم لحدودها مع قبرص وضمت هالمثلث لأراضيها، وصارت الغلطة مسألة نزاع على الحدود. 2012 لحل النزاع قدم الموفد الأمريكي السابق فريدريك هوف مقترح قضى بأنه نسترد المساحة المتنازع عليها، بس ينعطى 360 كيلومتر مربع منها لإسرائيل، يعني فعلاً تلت هالمساحة. السلطة اللبنانية رفضت، بس من وقتها إسرائيل عم بتنقب عن الغاز على حدود هيدي المنطقة. حفر آبار قادرة تشرق من خلال الغاز يلي ضمن المنطقة الاقتصادية الخالصة للبنان. نتج عن النشاط الإسرائيلي اكتشاف أكثر من 816 مليار متر مكعب بحقلين للغاز بشمال المياه البحرية يلي بتسيطر عليها إسرائيل، اسمهم تمار وليفايثن. وبحسب أسعار الغاز الطبيعي اليوم تبلغ قيمة الاحتياطات بهالحقلين لوحدهم حوالي 115 مليار دولار. لبنان كان في يكون كمان عم بينقب على حدود هالمنطقة ويستخرج غاز. البرلمان كان صار له 3 سنين موافق على قانون الموارد البترولية والمياه البحرية، بس ما أطلقت الدولة دورة التراخيص لحد سنة 2013. حتى بعد دورة التراخيص والتلزيم ما عملت الدولة ولا مبادرة لتثبت حق لبنان بالمنطقة المتنازع عليها، وما قدرت تدفع الشركات الدولية على أنه تحفر آبار استكشافية ببلوكات المنطقة الحدودية. كانت ملزمة الاستكشاف والتنقيب بالبلوك رقم 4 لتحالف شركات توتال، أني، نوفاتيك، نفسه يلي تلزم الاستكشاف والتنقيب بالبلوك رقم 9. تجاذبات سياسية بين أطراف السلطة عرقلت وبطأت كل المسار من دورة التراخيص لتوقيع العقود وبداية التنقيب، وزاد الإهمال طين بلة. بهالوقت كانت إسرائيل عم تعقد الصفقات والاتفاقيات لتسويق غازها مع الأردن ومع مصر، وفتحت مشاريع أنابيب توصل لأوروبا من خلال قبرص واليونان، وعم تشتغل لتصير هاب استراتيجي بإمدادات الغاز. ولبنان غايب كلياً عن المشهد. كان قادر يسبق إسرائيل ويتواصل مع الدول العربية يلي عم بتشارك بهالمشروع، وكان قادر لبنان يفرض حاله كمنافس جدي. مع غياب تنافسيته اليوم على أسواق الغاز، خسر لبنان جاذبيته اليوم قدام شركات الغاز يلي بدها تنقب وتستكشف وبعدين تستخرج، لأنه بلا خلق أسواق ما رح ينباع الغاز وما رح تلاقي الشركات الاستثمار ربيح. 2020 لقى نبيه بري أنه تحريك موضوع التفاوض على الحدود ممكن يكون رسالة إيجابية للأمريكان بمرحلة طالت فيها العقوبات أقرب الأشخاص له بحركة أمل، علي حسن خليل. بعد سنين صارت المحرمات قابلة للتداول. جبران باسيل حس أنه في وصل رسالة إيجابية للأمريكان بتفيده بالوصول للرئاسة وبتبعد العقوبات عنه إذا نقشت. عمل الخطوة الشهيرة وزاد خبير مدني لوفد التفاوض مع إسرائيل. وتزاد مدني لهالوفد يلي كان مؤلف من عسكريين وتقنيين، بس عطى رسالة إيجابية للأمريكان من ناحية أنه الوفد صار عنده بعد دبلوماسي وسياسة. عم تتجه دول عربية بالمنطقة كلها للتطبيع مع إسرائيل، والرئيس الأمريكي دونالد ترامب حريص على تسويق هالمعاهدات كإنجاز قبل الانتخابات الرئاسية بأمريكا ب4 تشرين الثاني. ما عارض الثنائي الشيعي خطوة باسيل مع أنها أحرجته. عبر عن استيائه ببيان خجول نهار المفاوضات وكفت المفاوضات كأنه شيئاً لم يكن، وربح باسيل نقطة عند الأمريكان. بس من بعد ثالث جلسة تفاوض نشر الإعلام إنه لبنان ما عاد بس عم بيفاوض على 854 كيلومتر مربع يلي كانت إسرائيل قررت إنه نقلها،
إنما طرح مساحة بتفوق 2000 كيلومتر مربع، بس إسرائيل رافضة تعتبر هالمساحات موضوع تفاوض أصلاً. ولبنان يلي قاعد على طاولة المفاوضات مع العدو عم بيفاوض تحت ضغط العقوبات والانهيار. بدل ما تكون السلطة عم تستثمر باستخراج هالثروة الطبيعية من سنين، ضيعت مصلحة الناس بالسجالات السياسية واستلشقت بشغلها وسمحت لإسرائيل تسرح على ذوقها. اليوم بدل ما تكون مهتمة بهالثروة كمصدر استراتيجي لإنعاش اقتصاده بشكل بيفيد الأجيال الحالية والقادمة، عم تطمع فيها لتسد ديون وتسكر خسارة الانهيار المالي يلي هي سببته. الفرق أنه هذا الغاز صار عنده كمان كلفة إضافية يلي هي التفاوض مع إسرائيل.